بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا وعرفتنا بذلك منزلته ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هما يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجال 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله